Guys، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. حبيت اصور الفيديو، اعتذر منكم لان ما مصورين فيديوهات من فترة طويلة لبعض الاسباب. بس انتظرونا، احنا راح نصور، انا وعباس جايينكم، راح نصور كثير. وحبيت انه اقدم لكم فيديو هسه راح تشوفوه لما كنت بالصف الثالث ابتدائي، مشاركتي بمادة العلوم. راح اضرب فيديو. عباس اليوم ذكرني بالمادة وذكرني بالموضوع. علي عباس همينة بالصف الثالث ابتدائي، وهم همينة درس الموضوع وذكرته وقلت خلاص اشوفكم الفيديو. يعني هم ذكرى حلوة وهم فترة طويلة من زمان. هذا الفيديو صار له 4 سنوات ونص هيك تقريبا، فانتم شوفوا الفيديو. موضوعنا اليوم عن انعكاس الضوء. سنعمل تجربة عن انعكاس الضوء. في البداية يجب أن نعرف ما هو انعكاس الضوء. انعكاس الضوء هو ارتداد الضوء عن السطح العاكس كالمرآة. لدينا مصباح كهربائي ومرآة لعمل التجربة. نؤشر بالضوء المصباح على المرآة، نلاحظ سقوط الضوء، وهذا ما نسميه بشعاع الضوء الساقط. وبعد ذلك نلاحظ انعكاس الضوء من الضوء إلى المرآة إلى الأعلى، وهذا ما نسميه بشعاع الضوء المنعكس.